لا حول ولا قوة إلا بالله. الحياة ما في يا جماعة. طيب وأنا كيف أحل المشكلة هذه؟ روح لعمنا ولا هش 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 هش. اهلا كابتن قايد. هش. اهلا وسهلا يا ابو مرتضى. كيف حالك كابتن قايد؟ هش. هش هش. كيف حالك كابتن قايد؟ الحمد لله. ايش؟ كيف حالك كابتن قايد؟ والله بخير يا ابو مرتضى. الله يرضى عليك. الحمد لله الحمد لله، قدنا نقول الحمد لله. كيفك مع الرعي؟ الرعي تمام. هاي الرعي تمام التمام. طيب صراحة أمس أبشرك. ها؟ النعجة. ايوه يا بتو ما عادت. لا حول ولا إيه. ضحكتنا واحنا ما لنا. أمراض العصر. كيف حالك كابتن قايد؟ والله بخير. كيفك مع الرعي؟ الرعي تمام. تمام؟ أبشرك. السيف. شوف ولا ما؟ لا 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 لا. السيف. السيف ايش؟ زوجنا. ضرب على الوتر الحساس. كيف؟ ما قلت حاجة ولا تكلمت ولا قلت حاجة. لا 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 لا. أبو مرتضى. هاي. أنا ما شايق لحقة الضحك. لا لا. خلني في حالي وخلينا العيال. أقول لك يا كابتن قايد. ها. حلفت عليك إنك تقول. يا أخي فكني. أنك تقول. لا حول ولا قوة إلا بالله. هيا قول. هذا الليل ما يجيش إلا. هيا قول. يا أبو مرتضى فكني. هيا قول أقول لك. ما أقدر. قول. قول بالزيت. لا. قول بالسمن. قول بإيش يا أخي؟ أقول لك يا زول. أقول لك يا زول اسمع. صحيح. إيش اللي أسمعك كذا كذا؟ تعبان تعبان والله تعبان. تعبان؟ تعبان. أجيب لك دكتور؟ ما هوش مرض. ها؟ ما هوش مرض. لو تعرف ايش اللي فيه، ايش اللي فيه يا جماعة. مالك؟ قلبي. الله سكتة؟ لا يا أخي ما هي سكتة. ها؟ على كل قلبي. ما هي سكتة. شنو واجب؟ قلبي يعشق. كيف؟ كيف يعني؟ كيف القلب يعشق؟ إذا شاف المحبوبة قرقع. أيوه. والله زي عشقت الرعي. يا سلام. أنا قايل لك بتحب الرعي. أنا قايل لك عشقت الرعي يا أبو مرتضى. ها؟ أنا عشقي فوق فوق ثاني. فوق؟ أيوه. رعي طيور؟ أنا قلت لك فكني في حالي. أنا مش رايق ذلك. يا كابتن قايد بالله سهلها شوية. طيب سهلها. يعني واحد يعشق يعني يحب. صحيح صحيح كابتن قايد، طبعا يعني المسائل هذه خاصة المسائل السياسية تحتاج إلى يعني توضيح. أنت تحب أمك وأبوك. هاي. أنا أحب أمي وأبي وأحب واحدة ثانية. جدتك. صحيح؟ والله أنا والله أموت بجدتي. تحكي لنا حكاية من النهار الى نجم بعد شوية، يعني شوية بس تحكي. هذه جدتنا واحدة يا ابو مرتضى. هاي. انت واحدة واحدة، انت ما حبيت يعني غير الجدة والام الا. ايوه. شايف الماعز اللي جاب توأم؟ ايوه. حبيته من قلبي. ما هوش ماعز. هاي. الحين انت حبيت الماعز؟ هاي. تقدر تتزوج الماعز؟ افتهم لك. ممكن لو كنت سيف مثلا، بس المسائل هذه صعبة شوية، عارف كيف؟ يعني توضح، يعني قصدك يعني مثلا. يعني السيف الحين انت السيف. اي. بنزوجك للماعز هذه. طيب. المعزه. طيب. ما تخلفوا اثنين تو. طيب. يعني حب بينكم، حب يعني علاقة شريفه. ده حب؟ بالله وقعت في الحب يا وقعتها بالحب يا ابو مصطفى. لا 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 لا، مو معقول. والله معقول. مو معقول. معقول. صحيح، ومن هي هذه؟ المعزه حقتنا. طيب. لا لا، ما هو في المعزه، انا امزح معك شوية. طيب. بس ما تقول لا. ما اقول. ترى هذا سر خطير ما يعلموش احد. سرك كبير. انا احب ليلى. ها؟ ليلى. ايش؟ احب ليلى. منو ليلى؟ بنت ابو ليلى. هي بنت ابو ليلى؟ ايوه. كفيلي وكفيلك؟ كفيلك انت. اقول لك. كفيلك وعمي. العب على قدك يا كابتن جايد، انا الامور هذه صراحة ما اخش فيها ابدا. كيف ما تخش في الامور؟ ابدا، هذه امور صراحة اكبر من مستواي. ايوه، عشان كذا انا حبيت، لان هذه الامور في مستواي. اقول لك يا كابتن جايد، بالله انت وخلك بالرعي والرعيان ويا ما رعينا سوا. اقول لك. يعني شوف، الرعي نحب الرعي ويحبنا، لكن يعني لا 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 لا، السلام عليكم. وعليكم السلام، كيفك؟ السلام. كيفك يا عزيز؟ الله يسلمك. ما شفتونا ماعز ضاع علينا كبير؟ كيف؟ ماعز كبير، ها، ضاع علينا، عم الشيخ عطية يدور عليه، ما شفتوه؟ ماعز كبير؟ ماعز كبير. اكبر منك. شويه، ها، اذا لقيتوه ها، خلوه يجي، علمه، قول له تعال، ها، حارة الشيخ عطيه، ها، قبيلة الشيخ عطيه. يلا، مع السلامة. ما في اضوق من الثوب هذا شوية؟ هذا موضة جديدة. كابتن جايد، يا كابتن جايد، انا اقول لك يا كابتن جايد، يعني لازم الامر اللي قلته بيني وبينك يعني ما تعلمه لاحد وانسى، ويا ما حبينا ويا ما حبينا ونسينا. لا، ما انساش يا يا شيخ كابتن جايد ابو مرتضى، ها، خلوا هذه تجينا، ها. يا اخي فضيلك انه ولا فضيل لك يعني. يا اخي والله حرام، يومين ضايع، ها، ارسلوه، ها. عدوي. انا مستعجل مستعجل، عندي شغل. ايش عندي؟ اقول لك الكابتن جاي عنده مشاكل اليومين هذا. ايوه. فتش عنه شوية خليه ينسى. انا؟ ايوه. ايش عنده؟ يا ابو مرتضى. هاي. عهد بيني وبينك ما تقول لا. ما اقول، عتوي زي اخوي. ولا هذا الغبي. لا لا، عتوي زي اخوي. اسمع، عتوي، الكابتن جاي ها؟ يقول فهمت؟ وعشان كده احنا ايش بننفس عنه ويعني نخليه ينسى، يعني لان مشاكل هذه مشاكل. مسكين، انا جربت. لا صحيح؟ هاي. قل له قل له. يا كابتن جاي. يا كابتن قايد. ايش؟ في مرة ها شقة قاعدة تصيح، ليش؟ شقة قاعدة تصيح، تدري ليش؟ ليش؟ مفروشة. انا في هم هذا ولا في في بيبسي يمشي في الشارع، ليش؟ ما ادري. طيب والله في بيبسي يمشي في الشارع، ليش؟ ما ادري. فاضي. حلوة حلوة دمهم خفيف. في واحد حلو، ها يقول في واحد غبي ها يلف حول قدر، ليش؟ ليش؟ ما ادري ايش الطبخة. هذه حلوة، هذه حلوة والله حلوة حلوة. العطا العطا يا عطا. انا ما عرفت. لا عندك انا. اوه هذا طيحنا موضوع. في دفتر يبكي. دفتر يبكي؟ ليش؟ ليش؟ مسطر. طيب الله يوسع صدركم. نقلد نقلد نقلد. هاي نوين هاي هاي حاضر حاضر. حاضر حاضر. جبنا سمك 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 خلينا معنا وامي قالنا. والله يقول غبية. والله يا الله هذا ربط بين اللهجات. تعال انا وانت وتسلم بلهجتك. طيب يلا. ها هاي هاي حاضر. حافظ حلو حلو. يا يا هذيك ثلاثة. في السن تقتل عليك الله تمخول، بدع في السن تقتل وعليك الله تمخول، دايرة الحلوة تدلل يا سلام يا سلام، دايرة الحلوة تدلل يا سلام يا سلام، في السن تقتل وعليك الله تمخول، بدع في السن تقتل وعليك الله تمخول، دايرة الحلوة تدلل يا سلام يا سلام، دايرة الحلوة تدلل يا سلام يا سلام، وعليك الله تمخول، بدع في السن تقتل. انا شفت نسيناه نسيناه. انا نسيت زيادة. العب اكتب علي يا ابو مصطفى. لا ايوه والله يخوف يا ابو مصطفى. انا ترى شوف، انا يعني عندي شوف، شايف عدوي؟ ايوه والله يفرح يا ابو مصطفى. لا يا عدوي يا عدوي. يا عدوي. طيب طيب طيب. حلو حلو. الله الله الله. شفتها؟ نسيناها نسيناها نسيناها. انا بداك والله اصحاب السوق يعني شباب. نسيناها ليلة هذه. ها؟ منو قال ليلى؟ ده غبي. ليلى يا اهلي. انا ما ليلى وسكينة اختصرت. ما على موسى. انا مشغول. يا ابو مرتضى ارجوك تساوي عدوي. وحط المشكلة. انا ما اقدرش. والله شكله يعني مغرم. انا ادخل. ايوه. لا. خلاص خلاص يا سيجار، خلاص خلاص. ليلى غابت القريحة ليلى. يكتب فيها شعر. ليلى أسمر الناني طالع من اليمين من اليسار. ليلى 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 آه ليلى آه ليلى آه ليلى ليلى قلبي هو قلبي ليلى ليلى كبدي وكبدي ليلى. أجل لازم لازم لازم. ليلى عيني وعيني ليلى. بس يا كابتن جاي. ليلى خشمي وخشمي ليلى. بس يا كابتن جاي بس. ليلى رجلي ورجلي ليلى. بس يا كابتن جاي. ليلى معدة ومعدة ليلى. هون عليك. ليلى. هون عليك هون عليك. هون عليك يا رجل. هون عليك يا رجل. لا يا ما عندك خطة كده نروح يمين. انا عندي خطه. ابو الخطة. هاي. وما حد سواها قبل كده. يتزوج لي. يتزوج مع بعض. هاي. قولي ليلى. تقول لا. الدموع مش دي. خلاص خلاص ها اسمع ها. قلت لكم آه. تعالوا. با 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 الخطر. روح. با حاشو. لا تعالوا. تعالوا. با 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 خطر خطر خطر. يلا يلا. خطة ما تخرش الميت. يلا عجل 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 عجل. جيب بالمتاع ها. تزوجوني ليلى. ان شاء الله بحولك. ليلى. والله يصير الكلام هذا ما يصير ما يصير. كيف انا وين تروح ولدي؟ وراك. يا راجل ما يصير الكلام هذا. انا ارسلك لفرنسا تدرس تقوم تروح حالة عاطفية. وش اسوي يا ولد؟ شو؟ الله لا يجوز تسوي شيء. لا يا ولد لا. دير القهوة دير القهوة. اسمع يا ولد، انت لازم تدرس ولازم تتعلم ولازم تصير فاهم. عم خرجت. استريحوا استريحوا. دير القهوة. لا جيب لي واحد من الشيخ الله يخليك. اقول لك ايش الاخبار؟ صب قهوة يا اخي صب. يا اخي صدق. اي والله اي والله. كيف القهوة؟ جو من الجماعة من برا ولا ما جو؟ ايش هذا؟ جوا ذبحت اخر خروف وصار عليه. هي خرفان اللي جبناها جديدة ما قلت لي يا ولدي ايش صار فيها؟ الأربعة الخرافين ولا والخروف اللي الحال؟ والله الخروف ولد. الله الخروف ولد؟ ايه الخرفان كانوا ولدوني ولدوني. سبحان الله كلهم ولدوا ولا واحد بس؟ واحد بس واحد. كيف شوف واحد يعني واحد خروف ولد. الله أقول لك وخرفاننا يوم اللي يعني هو شوف خرفاننا كبيرة لا إله إلا الله. ايه هذا الخروف اللي يقول لك ولد اليوم. سبحان الله خروف زي الحمار لا إله إلا الله. هذا شكله قط معي. اقعد زي الناس. يا زلمة. ما شاء الله هذا خروف جوا كبير. هذه حواجب هذه حواجب كان الساعة 9:15. جوا الخروف داخل البيت. لا إله إلا الله. لماذا والدي علينا؟ هذا ربي ولا فؤاد؟ والله جوا سبحان من خلق. شكله من ورا رمزي. كريم الظهر كريم الله أكبر كبير الظهر. حلو يبا. كبير الظهر. الله ينرد الخروف هذا سبحان من خلق. يابا يوم كنت خرفان المناخ هنا؟ سبحان الله سبحان الله يا ولد. انت تكتب الثاني يا صالح. والله الشمال هذا يا ولدي من الله. يوم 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 يوم. يا حي الأرباب يا حي الأرباب يا حي الجديد يا حيها يا حيها. يلا حيك. هرب هرب هرب. هذا تبعك هذا تفضلوا. معك هذا. السلام عليكم يا جماعة الربا. عليكم السلام ورحمة الله. اجلوا اجلوا رجال ها ها ها. اشرب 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 اشرب. تعال تعال. تفضل. ابو وجه الخروف هذا ايش الخروف هذا؟ ودي الخرفان يتعرف على السريع السريع. حياكم الله تريحوا. وخر انت تتحمل خال شنبك وخر. دير القهوة دير القهوة. يا عم الشيخ. روح الدونت تعال وين؟ الدونت. وين هاي؟ التمر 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 التمر. صوت واحد. يبغى يجلس هذا. حط عليه حليب بعد شوية. طيب. هنا رجعت يا شيخ. تريوس تريوس تريوس. ما في البيت. تريوس تريوس. حيا اللطيفان والله حياكم الله. حياكم الله. لا تشرب القهوة. هذا يذكرك بعنتر سبحان الله. اي والله عنتر. وين عنتر يا عنتر؟ صب له رجال. يا عنتر يا صبيت له. لا تشرب القهوة. بتقول زحمة على القهوة؟ يا ضيف الحمام. قهوة. لا تشرب. اشرب قهوة. خلي الخطة تمشي مضبوط. يا مطلق كيف الضرب هذا وركيب الدريبة. لا يبا والله منظره حلو. طيب قوم شوته. يا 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 قول قتيل. اقول لك شنو؟ اقول لك شنو يا شيخ؟ القهوة هذه ما نشربها. وفضيحتها وفضيحتي بين العربات ما تشرب قهوتي والله يا ابو مطلق ما يصير الكلام هذا. الله اكبر علي الله اكبر. ليش ما يشربون القهوة يا جماعة؟ هذا ما أشرب. ليش يا ابو مرتضى؟ اسمي سوهاد. ليش يا مطلق مطلق تعال. مرتضى سنهات ليش؟ اشغل الجهاز. صوته مو غريب علينا ولا؟ كأن الخروف. بس هذاك يعني يا شيخ مطلق مو كأنه كابتن هذاك. والله يا شيخ مطلق. يا شيخ نعم حيا الله الرحمن. ما نشرب قهوتك يا شيخ مطلق. ليش؟ يا شيخ مطلق. نعم مطلق عندي ملاحظة. الولد حقي مطلق أنا أبو مطلق. يا شيخ أبو مطلق عندي ملاحظة. واحدة بس. خرفانكم زينة تلبس خواتم. أشوف. يا شيخ ما نشرب قهوتكم لين تلبون طلبنا. طلبكم مشان أشروا له على ولدي مطلق. أذبح لكم وأحطه في شاورما. أبا يبا. أيوة أذبحك عشان الناس ما ياكلوا وجهي. روح. قل تم يا أبو مطلق. تم واللي تبغى يجيك إن شاء الله. تبغى اللي تبغى. قل له يا صنهات مرتضى. قل له أنت. أقول له أنت. أنا أستحي لأنني عريس. أنا أقول لك يا أبو مطلق ما جيناك هذا اليوم إلا عشان ناخذ بنتك ليلى للشاب الوسيم اللي جنبك. يبا الله أكبر الله أكبر. جيتوا تناسبوا ناسب ونعم الرجاجيل والله ونعم الرجاجيل. واحد كذا وواحد معمر. يا مطلق شيل الخروف اللي زي الحمار اللي كره. فين راح؟ فين الخروف؟ الخروف هذا شيل الخروف واذبحه بالله اذبحه عند امك. ليش يبا؟ يا ابو مطلق العشاء هذا كبير علينا الخروف هذا. ليش لي خروف؟ يعني على ابد والله ابد والله ما العشاء كله من الخروف. يو ايش؟ اذبح لهم الخروف. والله اذا ليش كنت يلا يا مطلق ليش؟ اذبح الخروف تعشى عليه. يلا يلا بسرعة يلا روح يلا اذبح الخروف انت والعيال. اذبح الخروف. خطر خطر والله يبا منا ولا منا؟ الخروف من هناك يا مطلق. من هنا؟ نعم عشان يا ألحت في حدك يا مطلق. سبحان الله العظيم. حط الشفرة يا مطلق. وانا اتمشى اليوم يعني يمني. جبت الخروف هذا من عاد خلفاني. واضح سبحان الله. كل عام البسوا خاتم وساعة. سبحان الله. واضح. انت تبغى تتزوج بنتي؟ أنا أشتي ليلى يا أبو ليلى. يا حياك الله ونعم الرجال. من اين رجال؟ أنا اسمي زيد ابن أبو زيد أخي صنهات مرتضى. أي قصدي صنهات وعبيد. نعم يعني أنت زيد. أيوة يعني أنت زيد هو عبيد. القهوة ايش فيه؟ ايش فيه يا ولد؟ ايش فيه؟ ايش فيه يا استاذ؟ مالك يا مطرق؟ ايش فيه؟ مالك يا مطرق؟ ابوك طلق امك ولا ايش؟ ايش فيه يا ولدي؟ الخروف يبا. ايش فيه الخروف؟ ترى حمار. لا لا. رجال رجال. كيف؟ ايش؟ يا شيخ رجال. يا شيخ الله هذا مو انا ويبا. يا عمي يا ايش قلبك خروف ورجعك ادمي. يا شيخ يا شيخ ما لي دخل ما لي دخل يا شيخ. انا يا شيخ انا يا شيخ انا يا شيخ ما لي دخل ترى. يا ولد قول الكلام ايش فيك؟ يا شيخ انا بقول لك يا عدوي ايش؟ ما اقول لك الحقيقة يا شيخ يا عدوي يا شيخ هذا الراعي حقكم قايد. انا قايل لك يابا. الراعي ابو المرتضى، ها؟ ولا انا ماني دخل، انا قايل لك يابا. خروف، ولا ما انا ما قلت لهم شيء، ما قلت لهم شيء، ها؟ هم اللي قالوا، هم انا وش دخل؟ وبعدين شوف يا شيخ، بقول لك شيء، شوف ترى شوف هذا اللي هو قايد، ها؟ ترى يشوف بنتك ليلى على الغدير. ايه انا شايفه يابا، انا شايفه، انا شايفه. العار يا مطلق. ايه شوف عمي العار يا ولدي يا مطلق. يا عمي اسمع، شفت ها؟ ويجلس يسولف در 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 در. انت قاعد معها الغدير. ايه انا شايفه يابا. ايوه شايفه. الله. ايه بس انا ما شفته. لا يابا انا شايفه، انا شايفه شايفه. يا ولد مصدق. ايه وشفت وهذاك ها مرتضى هو اللي يخطط له. ايوه انا ما اقول، وانا اقول الاسمر هذا افتكرته عنتر اول ما جاء. والله ما يستل عاري غير الدم منكم يا قايد. ايوه يابا. واخرتهم اليها. بس يا عبيد يا اخوي. لحظة يابا، لحظة. اسمع يا اخوي. هاي اشاهد على نفسك. ايش رايك نمشي؟ والله احسن. انا الظاهر ما هو خايف. يا عمي نحن أيوة. نشتيش ليلى. ارفع يدك، ارفع يدك. والله يا عيب الشوم يا كابتن جاي. والله بيتك. ارفع يدك بذبحك. ايه وين تبغونها يا عاد؟ في الشنب اليمين والشنب اليسار؟ يا عمي فاليسار. فاليسار. فوق يابا، تكفى فوق شوي. خذها وين ابو مطلق. وين لحظة يابا، لحظة. احطها في شنبه. استنى يا عمي. عمي ارجوك. وخر. يا عمي لحظة يابا، لحظة. يا عمي لحظة. مطلق ارجوك توسط لي عند عشتي ليلى. خلاص زوجها. والله انا بذبح ما ادري. لا يابا تكفى، الله يرحم والدك. ما عليك والله ما بنتي والله. بنتي وانا حر بذبحها بعدين بذبحها. وخر والله هيا خذ. لحظة لحظة يابا. لحظة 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 لحظة. ما جت لا. ما جت الشنب؟ لا. الحمد لله. هنا يابا، تكفى تكفى. يا مطلق، يا مطلق هات ليكس. الله يرحمه. وين في يابا؟ هات لي في شنبه. في شنبه؟ يا ابو مطلق لحظة شوية. استنى يا وخر. لا يلا يابا. واحدة ثانية تكفى. وين تبغاها؟ فين؟ رجله تكفى يابا. هذه؟ وين بعد وين؟ في هذا تكفى يابا. والسمرة؟ ايوه. طلع طلع يابا. انت يدك فيها يا ابو مطلق. مت الله يرحم والديك. مت. مات الرجال. وش فيك يا شيخ؟ يابا يابا. مات الرجال. خليني اغسل عاري، خليني اغسل عاري، خليني اغسل عاري بين العربان. اغسل عارك يا عم الشيخ. اجيب لك صابون؟ لا ما يحتاج، انا عندي غسالة. مات الرجال. عندي غسالة توشيبا. اقول لك يا شيخ يا ويلك. ذبحت يا شيخ، تراك ذبحت يا شيخ. يعني بيذبحوني يعني. فيها يا شيخ. تراك فيها. اروح اشيل عليه. اشيل عليه. الرجال. الرجال مات، الرجال مات. يعني انا بذبحوني يعني. اي. الله اكبر. اصبر بنت. ما لي دخل. ما لي دخل، انا ما لي دخل. يا ابو مرتضى اسندنا يا ابو مرتضى. ابو مرتضى تحمل يا كابتن قايد. اتحمل رصاصتين معليش، لكن رصاصتين واهانه مستحيل، مستحيل يا ابو مرتضى. ابو مطلق طردنا، وعدوي صديقك فشلنا، وانت السبب. صدقني مو السبب يا عم. انت السبب يا ابو مرتضى. لا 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 لا، سامحني يا كابتن قايد. انا مسامحك، مسامح كل الناس، لكن في رسالة أشتي أوجهها لكل الناس، أولهم أبو ليلى. يا قلبي يا قلبي. إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.